الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الذي سنعرف من خلاله على مجموعة من القواعد في اللغة الفرنسية لا غرامير. بالنسبة للدرس الأول أو الفيديو الأول غادي يكون حول الجملة لا فراز. إذن غنتعرفوا على ما معنى الجملة، نعطيو الديفينيسيون ديالها، ماذا تتكون هذه الجملة وأشياء أخرى مع قادم الفيديوهات. إذن الجملة لا فراز، تعرفوا على لا ديفينيسيون التعريف ديال الجملة. Qu'est-ce que c'est qu'une phrase? Donc la phrase est un groupe de mots qui a un sens, commence par majuscule et se termine par un point. La phrase est un groupe de mots. الجملة هي واحد المجموعة une suite de mots، يعني واحد المجموعة د الكلمات كتمشي في واحد الترتيب معين qui a un sens. إذن هذه المجموعة ديال الكلمات كيكون عندها واحد المعنى. إذن الشرط الأول باش نقولوا على واحد المجموعة د الكلمات نسميوها جملة اون فراز، خص يتحقق فيها الشرط الأول هو المعنى، تكون كتأدي لنا واحد المعنى، نكونوا كنفهموا منها شي حاجة، كتعطينا واحد الخبر، واحد المعلومة أو شي حاجة أخرى، المهم يكون عندها معنى. كومونس باغ ماجيسكول، الشرط الثاني هو تكون أنها تبتدئ بحرف كبير. إذا لا ماجيسكول هو الحرف الكبير، يعني في الفرنسية في ليكريتور في ليكري ملي كنبغيو نكتبوا دائما ملي كنبغيو نبداو الجملة ضروري أننا نبداو بواحد الحرف كبير كنسميوه ماجيسكول. et se termine par un point. Très bien. ملي كتسالي لنا لا فراز، هاد الجروب دو مو يكون عنده معنى ويبدا لنا بماجيسكول، اذا خصنا نحققوا الشرط الثالث. شنو هو الشرط الثالث؟ هو انها خصها تسالى بواحد النقطه بوان. كاين مجموعه ديال الانواع ديال النقاط غادي نوصلوا لهم ملي غادي نبغيو نهضروا على لا بونكتوياسيون، على علامات الترقيم. الان غادي نكتفيو غير بالبوان العادي. اذا donc la phrase est un groupe de mots qui a un sens, commence par majuscule et se termine par un point. Donc هذه هي la définition، هذا هو التعريف. غادي نشوفوا الآن واحد المجموعة ديال الأمثلة باش نفهموا التعريف مزيان. نشوفوا الجملة الأولى le chien mon cartable. هذا c'est un groupe de mots، c'est un groupe de mots. le chien مون كارطابل، هذه واحد المجموعه ديال الكلمات كتبتدئ بماجيسكول وكتسالي ببوان. دونك هي دارت لنا جوج ديال الشروط، ولكن الشرط الاول اللي هو واش كاين شي معنى ولا ما كاينش. اسكي لا ان سونس سيت فراز، اسكي لا ان سونس، واش عندها واحد المعنى، واش كتأدي لنا واحد المعنى كنفهموا منها شي حاجه، واش جمله يمكن نسميوها تامه ولا مفيده، واش هي جمله مفيده. الكلب محفظتي، واش هذه الجمله عندها معنى؟ اذا ليس لديها معنى، جمله غير مفيده. il n'a pas de sens. donc c'est une phrase qui n'a pas de sens. واخا كتبدا بماجيسكول وتسالي ببوان، ولكن الشرط ديال المعنى جمله مفيده ما فيهاش، ما كتفيدنا حتى بشي حاجه، اذا ما يمكنناش نقولوا عليها جمله. ce n'est pas une phrase، ce n'est pas une phrase. donc ce groupe de mots n'est pas une phrase. نشوفوا la deuxième phrase je vais à l'école. je vais à l'école، groupe de mots فيه je فيه v فيه a فيه l'école. donc هذا c'est un groupe de mots. غنشوفوا واش عنده معنى. je vais à l'école الشرح ديالها هو كنمشي للمدرسه. اذا مزيان، الشرط الاول كيتحقق هو انني كنمشيو للمدرسه. كنشوفوا في الاخر ديالها عندها ان بوين. اذا هما جوج ديال الشروط. غنشوفوا في الاول ديالها واش كتبتدأ بماجيسكول لا. اذا في ليكري اذا كيتعتبر خطا واخا عندها معنى او كتسالي بوين، ولكن في ليكريتور منين كتبناها باديه بمينيسكول ما يمكنناش نسميوها جمله. نشوفوا المثال الثالث je fais mes devoirs tous les soirs. je fais mes devoirs tous les soirs. c'est un groupe de mots، واحد المجموعه ديال الكلمات. نشوفوا واش عندها معنى. الشرط الاول je fais mes devoirs tous les soirs، كنقوم بالتمارين ديالي بالواجبات ديالي كل مساء. اذا الشرط الاول كاين متحقق، هو انني كنفهم واحد شي حاجه من هذه الجمله، انني كنأدي واحد التمارين في المساء. كتبتدأ بماجيسكول وي، هذيك الجي راها ماجيسكول. اذا تري بيان. نشوفوا دابا الشرط الثالث واش عندها البوان في لافان ديالها. اذا il n'a pas
deux points, mais il ne se termine pas par un point. Donc ce n'est pas une phrase, ce n'est pas une phrase correcte. إذا في الكتابة ما صحيحاش. ملي غنسمعوها صحيحة، ولكن ملي غادي نكتبوها ونسيت النقطة كتعتبر خطأ، لأن لا بونكتوياسيون علامات الترقيم ضرورية، لأن هذه كتسمى جملة مازال ما كملناش، بمعنى خصني نزيد نكمل شي حاجة. إذا ما يمكنناش نقولوا عليها جملة. إذا ها الشروط هادو شفنا ثلاثة الجمل. نشوفوا المثال الرابع. J'aime les tartes de maman, elles sont délicieuses. J'aime les tartes de maman, elles sont délicieuses. كنبغي لي طارت الكعكات ديال الام ديالي انها لذيذه. هاد الكعكات لذيذه. اذا هاد الجروب دو مو عندنا واحد المجموعه ديال الكلمات الى ان سونس، عندها معنى. اذا فهمناها جمله عندها كتفيدنا بشي حاجه، اذا عندها ان سونس، كاين معنى. كتبتدأ بماجيسكول وي elle commence par majuscule. كتسالي بان بوين وي elle se termine par un point. donc c'est une phrase correcte, donc c'est une phrase complète. très bien. اذا كنتمنى ان لا ديفينيسيون مع لي زيكزامبل نكونوا فهمنا، ويمكن لكم انكم تبقاو تعاودوا الفيديو حتى تفهموا مزيان. دابا غادي ندوزو نشوفوا لي زيكزارسيس. غادي نشوفوا لي زيكزارسيس باش نزيدو نثبتوا المعلومات ديالنا مزيان. Sur ton cahier, recopie seulement les groupes de mots qui sont des phrases. إذا حاولوا أنكم دائما تقراو الجملة، تقراو السؤال، تقراو السؤال وحاولوا تفهموه. ما تهينوش شي واحد يبقى يشرح لكم دائما. إذا حاولوا أنكم تفهموا. Sur ton cahier على الدفتر ديالك recopie، غادي ننقل seulement les groupes de mots qui sont des phrases. غادي ننقل في الدفتر ديالي فقط المجموعة الكلمات اللي هي جمل. Les poissons nagent dans l'eau. Deuxième phrase. Le téléphone, maman, école. Troisième phrase. Le maître appelle les élèves. Quatrième phrase. Ma ville est très propre. Cinquième phrase. Le jardinier arrose les fleurs. Je vous deuxième question. Copie et met les majuscules et les points. Copie هي غادي تنقل، كتب و met les majuscules غادي توضع لي ماجيسكول والنقط بالنسبه لهاد الجمل هادو. اذا عندنا هنا واحد المجموعه ديال الجمل. Mon vélo est rouge. Papa lit le journal. Mon frère joue dans sa chambre. Donc عندنا la quatrième phrase. Ma sœur révise ses leçons. الآن غادي نمروا لا كوريكسيون. إذا قبل ما تمروا لا كوريكسيون حاولوا أنكم تعطيو لراسكم واحد شوية ديال الوقت، توقفوا الفيديو في لي زيكزيرسيس تخدموهم، عاد ندوزو لا كوريكسيون. ردوا الفيديو شوية اللور، خدموا واحد 5 دقائق أو 10 بين ما تساليو التمارين ديالكم ودوزو لا كوريكسيون، وحنا غادي نشرحوا كل تمرين بوحدو. إذا بالنسبة لا بروميير كيستيون، les phrases, les groupes de mots qui sont des phrases, les poissons nagent dans l'eau. Donc, عندها معنى, commence par majuscule et se termine par un point. Elle a un sens, ce groupe de mots, il a un sens, commence par majuscule et se termine par un point. Donc, c'est une phrase. Le jardinier arrose les fleurs. Al-Boustani yasqi al-azhar. Et donc, c'est un groupe de mots qui commence par majuscule, se termine par un point et il a un sens. Donc c'est une phrase. بالنسبه للجمل الاخرين كنلقاو واحد الشرط ما كاينش، اما ما كنلقاوش الماجيسكول او لا ما كاينش المعنى او لا ما كاينش لو بوين في لا فان ديال لا فراز. دونك بالنسبه للدوزيام كيستيون غادي اون فا ميتر لا ماجيسكول في لو ديبي ديال لا فراز. عندنا تما في السؤال عندنا كلهم داك الجمل كيبداو بمينيسكول، خصنا نردوهم ماجيسكول كما باين لكم هنا بالصفر، او في لا فان غادي نديرو point simple. J'espère que vous avez bien compris. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. شكرا على الانتباه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم. وما تنساوش انكم تدعمونا باللايك والخيرات ديالكم والاشتراك ديالكم في القناة ديالنا. شكرا.